السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده هعمل معاكم روتين قوي جدا. هنعمل مع بعض محشي ممبار، وهنظبط شويه حاجات كده في المطبخ. بس الروتين النهارده فيه شويه خساير وشويه غلطات ان شاء الله تتعلموا منها. اول حاجه كده عملتها ان انا جبت حاجه واسعه حطيت فيها ميه علشان هسلق الكرنب. ودي كانت ميه نازله من شرش الجبنه، اللي هي شرش الجبنه يعني، علشان بعينها اعجن بيها وكده. وكان عندي لبن كده رحت عشان اغليه، وللاسف طلع رايب وانا زعلت جدا لان انا كنت لسه شارياه في اليوم ده. فلما جيت اغليه لقيته راب، فزعلت الصراحه لان المفروض ان انا شاريها لسه طازه وكده يعني ما يربش. انتوا لو حصل معاكم موقف زي كده بتعملوا ايه؟ بتكلموا الست صاحبة اللبن وترجعوا اللبن ولا بتعملوا ايه؟ عامة انا حطيت في المية بتاعة الكرنب سكر وكمون، ورحت عشان اغسل الكوسة. وكمان هشطف الخضرة بتاعتي. كانت طبعا لما جيت اشتريتها ما كانش فيه موجود غيرها عند الست اللي انا بشتري منها يعني. فكانت قديمة شوية فغلبتني بقى عشان اغسلها وانضفها كويس. قعدت اغسل فيها يمين وشمال مرة واتنين وتلاتة لحد ما رقت وبقت زي الفل. وهحط لها شوية خل. بغسل الخضرة بخل، اي خضار عندك عاوزة تغسليه وتطلعي منه اي حاجة مش كويسة اغسليه بخل. الكرنب برضو بعد ما المية غلت رحت عملت قطعت كده الورق اللي هو الكبير اللي بره، لحد ما اخلي الكرنبايه بتاعتي تبقى صغنونه كده اعرف احطها في الحله دي. شايفين اللبن راب والله، وانا زعلت جدا ان هو قطع. لان كده يعتبر خساره عليا، انا كده كده بعجن بالشرش اللي هو بتاع الجبنه. فانا مش محتاجه ان انا اعجن بالرايب حاجه، فاهمني؟ سيحت برضو السمنه ورحت حطيتها في العلبه بتاعه السمنه كده، علشان بحب ان انا السمنه عندي احطها في علبه السمنه، علبه كده مخصصه للسمنه، مش العلبه اللي انا بشتريها من بره. رحت قورت كده الكرنبايه بتاعتي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده وهحطها بقى. وهنا بقى كانت المصيبه. شايف؟ اوعوا تغلطوا الغلطه دي، اوعوا تغلطوها. كانت الميه كتير في الحله اللي انا بسلق فيها دي او الطبق الكبير ده. اول ما حطيت الكرنبايه من هنا هوب البوتاجاز غرق ميه. فانا الصراحه برضو اتضايقت لان انا مش بحب ان انا البوتاجاز عندي يقع عليه حاجه وكده. ورحت بقى فضيت شويه ميه. لو انت غلطت الغلطه دي حاولي ان انت تفضي شويه ميه في الحوض او كده، بحيث ان انت لما تيجي تقلبي الكرنبايه بتاعتك ما توقعش بقى ميه منك على البوتاجاز وتطفي لك النار وكده. شايفين؟ انا باجي احط الكرنبايه وهي سليمه كده بعمل بحطها كده على وشها الاول، وبعد شوية صغيرين باروح قلبها الناحية التانية لحد ما تحسي ان الورقة خلاص بقت طرية معاكي، تروحي شايلاها وحطها بقى في طبق فيه مية تانية. انا بحط طبق عندي جنبي على الرخامة علشان اطلع فيه الكرنب، عشان لو طلعته فوق بعضه هيتهري مني. رحت بقى عشان اعمل الخلطة بتاعة المحشي بتاعتي النهاردة. زي ما قلت لكم عاملة ممبار. عاوزة اقول لكم طالع روعة روعة روعة. كملوا الفيديو شوفوا انا عملت ازاي. جبت شوية بصل كده ورحت ضربهم في الكبة. انا بعمل البصل عندي عادي في الكبة. ورُحت مسخّنة شوية زيت على سمنة كده. أول ما الزيت سخن كده والمادة الدهنية عندي سخنت، رُحت نازلة على البصل بقى وقعدت أقلّب فيه، أقلّب فيه وحطيت التوابل. طبعًا يا جماعة محشي يعني كمون، محشي يعني كمون. حطيت شوية كزبرة كمان وشوية فلفل أسود وملح. الكمون ما كانش كفاية، فرُحت فتحت الكيس الجديد ده جايباه من أبو عوف. عاوزة أقول لكم البهارات بتاعة أبو عوف روعة، روعة، ريحتها روعة يا جماعة. بتحسّي إن هي لسه مطحونة دلوقتي، رغم إن أنا بابقى جايباها فعلًا مطحونة، مش بابقى جايباها حصى ولا حاجة. بس بتبقى ريحتها جميلة. البصل بتاعي دِبِل كده. فضلت أقلِّب فيه، أنا عاوزاه يدبل خالص. على ما هو يدبل بقى رُحت قطّعت الجبنة بتاعتي. كنت عاملة جبنة في الحصيرة زي ما أنتم شايفين كده. كانت خلاص بقى نزّلت كل مَيّتها، ورُحت حطيتها في الطبق ده عشان أغطّيها بكيس كده وأحطها في التلاجة. دي أنا عاملاها للأكل عادي في البيت يعني. البصل بتاعي كان دِبِل كده، كنت جهّزت رشّة طماطم كده قلبوز وحطيته عليه، وهاسيبها بقى على النار عالية في الأول وبعد كده هنبقى نهدّيها. كنت شارية فراولة زي ما أنتم شايفين كده، وأبُص على الفراولة لقيت فيها بايظ كتير، وزعلت برضه يا جماعة. أنا مش عارفة في إيه النهارده، زي ما أكون ماسكة دي دي القطة. المهم فضلت إن أنا أنقُط بقى فيها كده السليمة كده حطيتها في طبق، واللينة شوية اللي هي تستحمل أو ينفع إن أنا أعملها عصير حطيتها في الطبق التاني وغسلتها، ورُحت مقطّعاها زي ما أنتم شايفين كده، واللي اترمى بقى اترمى. حطيت بقى الصلصة بتاعتي كده على النار، وكنت قطعت الخضرة برضه. ما رضيتش أعمل كل الحاجات دي معاكم، بس يعني على السريع كده باقول لكم. كان عندي شوية خس كده، طبعًا أنتم عارفين إن أنا باشتغل، فمش بابقى فاضية. كان جه لي شوية خس كنت حاطاهم على الرخامة، وناعية هَمّهم كل ما أدخل المطبخ أقول أنا خلاص هاعملكم هاعملكم، برضه مش فاضية إن أنا أعملها. كنت لقيت معظم الخس ما كانش حلو الصراحة، فرُحت رامياه. والخس اللي هو السليم باجيب الخصاية السليمة
بقطع الورق بتاعها كده وعينه وارميه في جنب، والخس بقى الورقيه نفسها والخاصيه نفسها اللي انا اكلها بحطها في كيس كده وايه، وبقفل عليها واحطها في التلاجة. والكرنبيطه دي برضو ايه هبقى اعملها معاكم مره تانية. قلت بقى هعمل عصير فراولة. طبعا كنت غسلت الفراولة بقى كويس وكده، هحطها بقى في الشفشق كده واحط عليها شوية سكر وشوية مية، بس انا مش هعملها دلوقتي، هجهز شوية حاجات كده جنبي لحد ايه اجهز المحشي الاول يعني. ورق الكرنب كان خلاص بقى اتسلق وكله تمام، رحت قطعته بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده، بقطعه ايه مثلا ايه، ورق بتاعي مش بيبقى كبير قوي ولا صغير قوي، انا مش بحب اصلا المحشي كبير. بس طبعا يا جماعه وبتشتغل ومعايا عيال صغننين وكده، لازم تكبر المحشي بتاعها، انا برضو بكبره بس مش بيكبر قوي، هتشوفوا حجم الصابع معاكم دلوقتي في الفيديو. برضو رحت قورت الكوسه كده، بس انا بقى عيني على الصلصه بتاعت اللي على النار، عاوزه اقول لكم على معلومه خطيره جدا جدا جدا. صلصه المحشي عشان تبقى لونها احمر جميل كده، هدي عليها النار، هتطلع معاكي حمرا حمرا حمرا. سيبها على نار هاديه كده، في الاول بتبقى النار عاليه عادي، بعد كده بتهدي عليها النار بقى كل شويه تقلبي فيها. تمام. رحت قورت بقى الكوسه، عاوزه اقول لكم المقور يا جماعه اللي عامل زي البرايه ده روعه، انا ما اقدرش استغنى عنه الصراحه. بقور بيه الكوسه والبتنجان وكل حاجه، بصي بيبري كده الحاجه من جوه، وبروح شايل كل الحشو مره واحده، وبروح بقى عايده بالمقور اللي هو الناعم ده، يعني بحيث ان انا ناعم الجوانب بس يعني. شايفين ما شاء الله. طبعا كل ده وانا كل ما ابوظ حاجه اروح اغسلها، بس انا حبيت اعرفكم بس ازاي بغسل الحصيره بتاعه الجبنه. انا بفضي كده الرخامه بحيث ان انا لما اجي اغسل ما تطرطش بواقي جبنه على اي حاجه محطوطه، لان بواقي الجبنه طبعا لو طرطشت على حله مغسوله ولا حاجه هتعمل عفونه مش حلوه، خدوا بالكم برضو يا جماعه، وتعمل بكتيريا وقرف بقى. حطيت كده شويه بريل، وبالفرشه بتاعه اللي انا بحطها على الحوض اللي بغسل بيها المواعين ديت، حكيت بقى كده بيها الحصيره بحيث ان انا انزل منها اي حاجه ماسكه في الحصيره. شايفين كده. طبعا انا غسلتها دلوقتي ببريل، وشطفتها ورحت احط عليها ميه سخنه. اهم حاجه خطوه الميه السخنه دي يا جماعه، علشان لو في اي بكتيريا تموت. هسيبها تتصفى كده في الحوض، وبعد كده بطلعها في البلكونه بقى. الصلصه بتاعتي كانت اتسبكت ولونها احمر جميل كده وعسول. رحت جايبه الرز بتاعي كنت غسلاه ومصفياه، وحاطه الخضره اللي انا مقطعاها صغنن خالص خالص خالص. انتوا بقى بتقطعوا الخضره كبير براحتكم، وحطيت شويه ملح، وهنزل بقى بالخلطه بتاعتي الجميله دي فين، على الرز، واقلب اقلب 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 زي ما انتم شايفين كده. بقول لكم ايه، ما تصلوا على النبي كده يا جماعه. شايفين ما شاء الله. على فكرة يا جماعة، أنا ما بقول لكم صلوا على النبي، أنا بقول لكم عشان انتوا تستفادوا حسنات وأنا كمان أكسب حسنات، وكلنا كده نستفاد ونصلي على النبي عليه الصلاة والسلام. شايفين اللون الخطير الجميل؟ في نفس الحلة اللي هي فيها صلصة عادي خالص ديت، أنا مش هغسلها ولا أي حاجة عادي، هحط كده الإعاب أو اللي هو العروق بتاعة الكرنباية، واحط شوية زيت واوضب كده الحلة عشان اروح احشيها بره، انا مش هفضل احشيها في المطبخ كده ورجلي توجعني، لا انا رايحة اقعد بره هناك عند التلفزيون واحشي المحشي بتاعي. شايفين المنظر الجميل ده؟ عاوزة اقول لكم انا اصلا خليت جوزي يجيبهولي متنضف، عشان عارفة ان انا هشتريه متنضف وهرجع اعيد عليه تنظيف. اما هو جابهولي بقى، رحت بقى ماسكاه كده وقلبه الناحية التانية، ورحت قعدت اخب فيه. عاوزة اقول لكم انت عشان تنضفيه كويس، ممكن تنضفيه بجلدة الانبوبة، تلبسيه كده في جلد الانبوبة وتسحبي لتحت لحد ما يخب كل القرف اللي فيه، وممكن تخبيه بالسكينة عادي. ونقعته بقى في دقيق وليمون وملح، وبصوا ظبطته لحد ما بقى بالشكل الجميل قدامكم ده. عاوزه اقول لكم مفيش فيه اي زفاره. طبعا العيد يا جماعه داخل علينا ان شاء الله، كل سنه وانتم طيبين، لازم نبقى عارفين نعمل ممبار ازاي. بصوا بقى، اما تيجي تحشي الممبار، انا بحشيه ازاي؟ بخلي الحته الناعمه هي اللي بره، والحته اللي فيها دهون طبعا انت بتشيل الدهون دي، بس مش بتشيلها كلها، بتسيبي فيها شويه دهون كده. الدهون دي بقى عاوزه اقول لكم بتخلي الرز اللي جوه الممبار مفرفر وجميل. ايه رايكم في المعلومه الحلوه دي؟ انا بحشي الممبار بتاعي بخلي الناحيه اللي فيها دهون جوه، بحط صباعين الاتنين كده، بفتح بيهم الممبار زي ما انتم شايفين كده، وابدا احشي بقى الرز كده وادق فيه. عاوزه اقولك بقى بالنسبه للرز اللي انت هتحطيه في الممبار، يبقى كميه بسيطه مش كبيره، تمام، بتخليه مبطط زي ما انتم شايفين كده، وتجيبي الطرف ده تروحي مطلعه من الرز، والطرف التاني مفضيه برده من الرز بالشكل ده. شايفين مبطط ازاي؟ عاوزه اقول لكم ان هو لما بيتحط في الميه السخنه بيكش اصلا، وبيقفل بقى على اللي جواه. فانتي حاولي ان انتي ما تحطيش كميه كبيره، علشان لما يجي يقفل على اللي جواه ما يطقش ويفرقع. ماشي. واحدة تانية اهي، عاوزة اقول لكم برضو الممبار وانتوا بتشتروه، في ممبار بيبقى قلبوز قوي وعجل كده، خدي بالك ما تجيبيش القلبوز قوي ده، ما تخليش اللي تجيبيش اللي هو واسع قوي ده، جيبي اللي هو وسط، لا ضيق قوي ولا واسع قوي. شايفين؟
بافتح بصباعاني الاتنين وبإيدي التانية باحط الرز كده وادككه كده لتحت. طبعًا زي ما قُلت لكم اوعوا تكتروا كمية الرز، لو كترتوا كمية الرز الممبار بتاعِك هيفرقع منِك وهو بيستوي، وإحنا مش عاوزين كده. شايفين بابطّطه إزاي؟ بتبطّيه يبقى رقيق خالص أهو، وبتفضّيه من الجوانب زي ما أنتِ شايفاه كده أهو. إيه رأيكم يا حلوين؟ الفيديو بتاع النهارده برعاية الممبار. هاخلّص بقى كل الكمية بنفس الطريقة كده وأقول لكم بقى أنا هاعمل إيه تاني. رُحت بقى علشان أحشي الكوسة، عاوزة أقول لكم بس على معلومة بسيطة، الحاجات اللي إحنا بنقوّر بالكوسة بقى ونطلّعها من الكوسة مش بنرميها، بنحطها في أرضية الصينية وبنحط عليها شوية زيت. لمّا تيجي تعبّي الكوسة رز خلّي ربعها من فوق فاضي، تمام، بحيث إن هي أمّا تيجي تستوي ما تطلّعش منِّك الرز بقى في الصينية وتلاقي الكوسة كلّها بقت رز على محشي على كوسة، لا، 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 عشان تبقى الكوسة بتاعتِك كده رزّها فيها ما يطلعش برّه. شايفين؟ بنفس الطريقة كده، حاولي إن أنتِ تحطّي كمية بسيطة خالص تسيبي ربعها من فوق فاضي، بحيث لمّا ييجي الرز ييجي يستوي ما يطلعش برّه. خلّصت الممبار والكوسة. بالنسبة بقى للكرنب سهلة خالص، هي مش سهلة إن أنا أقول لكم يعني، بس أنا هاقول الحتّة دي بس للبنات اللي هُم الكتاكيت الصغنّنين اللي بيتابعوني. أنا بيتابعني ناس كتير سِنّهم صغيّر، يعني مثلًا 15، 16 لحد 20 سَنة برضه صغنّنين مش كبار. أنا باعرّفهم إزاي بنلِف المحشي. بتجيبي ورقاية كده حجمها مناسب وتحطّي شوية رُز يكونوا صغيّرين مش كتار، وتبدئي إن أنتِ تلفّي كده بالراحة وتقرّطي عليه وأنتِ بتلفّي، شايفة؟ أهو، تقرّطي عليه يعني تضغطيه يعني. أهو، والحجم كده مناسب ومش كبير ولا صغير، كده تمام. كنت خلّصت كل الكمية بقى ما شاء الله، عملت حلّتين محشي. أنا باعمل الكمية الكبيرة دي ليه يا جماعة؟ علشان يوم المحشي ده بس بابقّي عندي محشي لتاني يوم، لإن طبعًا زي ما قُلت لكم أنا في ساعات كتير مش بابقى فاضية إن أنا أعمل شغل كتير وكده يعني. رُحت عملت عصير بقى الفراولة اللي أنا قُلت لكم عليه من شوية، صبّيته كده ورُحنا بقى قعدنا شربنا كده برّه عند التلفزيون برضه. بالليل بقى كان عندي خلول كنت غاسلاها وناقعاها كويس ومَيّة وملح لحد ما صفّت رملها خالص. باروح حاطة شوية زيت عادي ومشوحاها فيها لحد ما تفتح، باحط لها طماطماية وفص توم وكمون وفلفل أسود وملح وكلام من ده، ورُحنا بقى نقزقز فيهم عند التلفزيون برّه، إحنا قعدتنا كلها برّه عند التلفزيون. الكلام ده كان بالليل. تاني يوم بقى برضه حصل لي فيه شوية حاجات كده دروبات، أنا مش عارفة كنت ماسكة فعلًا دي القطة والّا إيه. المهم كنت مطلعة الفراخ من الفريزر، ورُحت جايبة حلة كده وحاطة فيها الفراخ دي عشان تتشوح، ولمّا اتشوحت نزلت عليها بالبصل. جِبت برضه حلة تانية علشان أسوّي فيها الممبار، باحط فيها مَيّة، ولمّا بتغلي بابدأ أحط فيها البصل والبهارات بتاعتي اللي هو ورق لورا وحبهان وفلفل أسود، ممكن 7 بهارات كلام من ده. نركّز هنا بقى يا جماعة، وأنتِ بتحطي الممبار بتاعِك حاولي يكون نضيف من برّه. عاوزة أقول لِك بقى ما تخافيش خالص، أنتِ أول ما بتحطي الممبار في مَيّة سخنة، اوعي تحطيه في مَيّة باردة، مَيّة سخنة، هيقفل. بيروح كاشش كده من الجوانب من الأطراف بتاعته وقافل بقى على الرز اللي فيه، فما تخافيش خالص. المَيّة هنا كانت زيادة عادي خالص، ممكن إن إحنا ننقص المَيّة عادي ما فيش مشكلة، لو حصل معاكِ حاجة زي كده بتنقصي المَيّة عادي، ما تسيبيش المَيّة كتير ولا بسيطة، عشان أنتِ لو سِبتِ المَيّة كتير هتفرّغ البوتاجاز، ولو سِبتيها بسيطة هتنشف وممكن الممبار بتاعِك يطلّع ريحة مش حلوة من تحت أو يشيط أو كده. هنا بقى أورّيكم إن هو فعلًا بيقفل من الجوانب وبيقفل على الرز اللي فيه. حطيت بقى شوية فلفل أسود كنت نسيت أحطه يعني. هنا بقى هابدأ أشيل الوش اللي بيطلع على الوش قدامكم ده. في الأول النار بتبقى عالية وبعد كده بنسيبه حوالي مثلًا من ساعة لساعة إلا ربع، يعني أكتر حاجة ساعة ما تكتريش عن ساعة على نار متوسطة، تمام. أنا باشيل كده بس الوش الأول كده وهانقله بقى على نار تكون وسط كده. شايفين النار اللي أنا ناقلة عليها الممبار؟ هاغطيه واسيبه بقى براحته كده الوقت ده كله. اوعي تسيبيه على نار عالية، لو سِبتيه على نار عالية المَيّة دي هتنشف. وعاوزة أقول لِك أنتِ برضه حتى وأنتِ مش مالياها رز أوي، برضه في ساعات بينزّل بواقي رز صغنونة كده في الحلة، لو أنتِ بقى عليتِ النار الرز ده هيشيط في الحلة من تحت والمَيّة هتقل، فممكن يطلّع ريحة مش حلوة، فخدي بالِك. جِبت بقى الكرنب بتاعي، بدأت إن أنا أسوي فيه بقى كده، باحط العقد بتاعه عادي مضبوط. على فكرة أنا اتفاجئت إن في ناس كبيرة برضه كبيرة في السن عادي وما بتعرفش تسوي المحشي كويس. عاوزة أقول لِك أنتِ عشان تحطي المَيّة المضبوطة بتاعته، شايفين الصف اللي هو الأولاني خالص ده أول صف ده، المَيّة مش بتبقى طايلاه كلّه، يعني بيبقى نُصّه متغطي بالمَيّة ونُصّه تاني من فوق فاضي، فعشان يطلع معاكِ المحشي مفرفر ومش معجن. ولازمًا تُلقي الحلة كده زي ما أنا باعمل كده، علشان المَيّة تكون واصلة في كل المحشي يعني. وحركة الطبق اللي أنا باحطها فوق الوش دي علشان المحشي بتاعِك وهو بيغلي ما يفُكِّش ويطلّع رز على الوش. شايفين أهو، هاغطّيها بقى
واسيبها برضو على نار عالية في الاول، وبعد كده اهدي النار واسيبها ايه تلدن براحتها. انا كده يعتبر يعني خلصت، فاضل لي بس الكوسة. برضو الكوسة يا جماعة لما بنيجي نحط لها المية بتاعتها، خدوا بالكم في ناس بتغلط برضو وهي بتسوي الكوسة يا جماعة مش بتحتاج مية كتير زي البتنجان، بتحتاج مية قليلة شوية علشان هي أصلا يعني يعتبر خضار فيه مية، فاهمني؟ فمبتحتاجش مية كتير. بعد ساعة إلا ربع جبت كده اللي هو الممر بتاعي وجسيته بقى كده بالسكينة، لقيته استوى. هبدأ بقى أطلعه في مصفى، ودي خطوة مهمة جدا جدا جدا. لو انتي مطلعتيش في مصفى وسبتيه على بعضه، ممكن برضو لو هو سخن قوي يهري بعضه. في حاجة كمان يا جماعة، لما بتسيبيه يتصفى كويس قبل ما تحمريه بتفرق معاكي في التحمير، ما يقعدش بقى يطشش منك وكلام من ده، وبياخد راحته في التحميره كويس. رحت عملت شربات علشان بقى اعمل حلويات للعيال. عاوزه اقول لكم برضو غلطت غلطه شنيعه شنيعه، اوعى حد يغلطها تاني. اولا عشان تعملي الشربات انا عاوزه اعمل شربات تقيل، فحطيت ايه بقى، حطيت كوبايه ونص سكر، عليهم كوبايه الا ربع ميه كده كده نص بعض، تمام. وعليهم عصرة نص ليمونه ومعلقه عسل جلوكوز على نار عاليه في الاول، وبعد كده بنهدي النار 5 دقايق ونطفي عليه. الكوسة بقى كانت استوت، رحت جبت فرشة كده ودهنتها زيت من فوق، وحطها بقى في الفرن تتحمر تحت الشواية يعني. رحت جبت طاسة بقى وحطيت فيها شوية زيت كده محترمين علشان احمر الممبار. خدوا بالكم بقى هنا، الممبار يا جماعة لما بتبقي حطاه وهو مش مفيش مية وكمان بارد، بياخد راحته شوية في التحمير، فبيطلع مقرمش وجميل كده وعسول. دي معلومة حلوة. طبعا بتكوني حاطه على نار وسط، مش نار عاليه ولا حاجه، نار وسط علشان يطلع مقرمش معاكي. وما بتيجي تطلعيه بتطلعيه على مصفى، ما تطلعيش على مناديل عشان ما يطلعش معاكي لين، احنا عاوزين مقرمش وجميل كده. طلعيه في مصفى وما تحطيش فوق بعضه، فرديه كده في المصفى بحيث ان هو قرمشته يفضل محتفظ بيها. عاوزه اقول لكم انا حمرت شويه في الاير فراير وطعمها جميل جدا، يعني اللي هي برضو في الاير فراير من غير زيت برضو مقرمشه وجميله. طبعا يا جماعه انا بقول لكم الاخطاء اللي انا غلطت فيها النهارده علشان ما تغلطوش فيها زيي. عادي انا مش هتحرج منكم ان انا اقول لكم انا غلطت في كذا وكذا وكذا وانا شغاله، لا انا بقول لكم عادي. طبعا كميه الزيت اللي انا حطاها دي كلها مش هرميها ولا اي حاجه خالص. الحمد لله مش برمي حاجه، وده مش بخل ولا حاجه، الحمد لله انا مش بخيله. لكن هستفاد بيه برضو، هحطه على على المحشي، علشان اللي هو اقدح بيه المحشي، مش عارفه انتوا بتسموه ايه بقى، زي ما انتوا شايفين كده. وبرضه هحطه على المحشي الحله الصغنونه ولا الكبيره، وكمان هحط على الكوسه وهظبطهم كلهم. تمام. شايفين بعد ما هو كان استوى بقى، شايفين يا جماعه الصوابع ما شاء الله، شايفين مش مهريه ولا اي حاجه. طب شايفين منبار العسل ده، عاوزه اقول لكم ريحته جميله الحمد لله، ما فيش اي ريحه زفاره، وطالع مفرفر من جوه زي العسل. ايه رايكم يا جماعه في الحاجات الجامده دي؟ ايه رايكم؟ بصوا بقى، هنا بقى كنت جبت الصينيه بتاعتي عشان ارص بقى فيها رصه محترمه. هحط كده صوابع الكوسه زي ما انتم شايفين كده، رص المطاعم بالشكل ده. قولي بقى يا جماعه انتوا بتحمروا الكوسه ولا لا؟ شايفين برص برضو كده الممبار بالشكل ده. عاوزه اقول لكم انا جايبه الممبار اللي انا عاملاه النهارده ده نص كيلو، على قد انا وعيالي، لان انا طبعا عامله كوسه وعامله كرنب وعامله ممبار. قولي بقى الممبار عندكم بكام؟ شايفين يا جماعه ما شاء الله، اكل تحفه، تسلم ايديا. بعد ما اتغدينا بقى وغسلت المواعين وروقت الدنيا، رحت عشان اعمل صوابع زينب. عاوزه اقول لكم غلطت غلطه شنيعه شنيعه شنيعه، اوعوا تغلطوها يا جماعه. طبعا قايل لكم قبل كده في الفيديو، كنت عامله قبل كده معاكم صوابع زينب، بس كنت قايل لكم خدوا بالكم من كميه الخميره كويس جدا، لان الخميره لو زادت الدنيا هتبوظ معاكي. الغلطه هنا ان انا زودت سنه بسيطه خالص الخميره، لان انا كنت عامله مقدار ضعف اللي انا كنت عاملاه قبل كده، يعني عامله كوبايتين دقيق وكوبايه سميد، واحط لهم بقى الحاجات بتاعتهم. فالمفروض ان انت تحطي لهم لو هي كوبايه واحده بتحطي لها نص معلقه صغنونه من بتاعه الشاي خميره. طبعا الجو بدأ يحرر، وطبعا هي كميه كبيره، الكميه اللي قدامكم دي كبيره يعني بتاخد وقت كتير عشان تسويها. فطبعا علشان انا اخدت وقت كتير عشان اسويها فغابت معايا فخمرت، والمفروض ان هي ما تخمرش، احنا مسيبهاش تخمر. فعشان ما تغلطوش غلطتي تقللوا كمية الخميرة، حطوا نص معلقة للكوبايتين، فاهميني؟ يعني قللوا الكمية بحيث ان انتوا ما تخمرش منكم، لان لو خمرت هيبقى شكلها مش حلو في التسوية. طب الحمد لله طلعت معايا مظبوطة، بس انا يعني اللي خمرت مني
ضيعت خمرانها او فكيت الخمران بتاعها، بقيت ابطها كده علشان الخمران يروح منها. تمام. بس عشان ما نغلطش الغلطه دي، يا اما تحطي نص كميه العجين بتاعك في التلاجة لحد ما تخلصي النص اللي انت شغاله فيه، يا اما تقللي كميه الخميره. طبعا طريقه التشكيل ترجع لك انت بتحبي تشكلي ازاي، براحتك عادي خالص. طبعا طاسه على النار، والنار تكون متوسطه، الزيت سخن الاول وبعد كده بنخلي النار متوسطه وبنحط بقى الايه الصوابع بتاعتنا. شايفين بالشكل ده. اول ما بتاخد لون دهبي حلو كده من الجنب اللي تحت بتقلبيها الناحيه التانية، وما بتاخد لون حلو من كل الجوانب بتروحي مطلعاها في شربات التقيل البارد اللي احنا عاملينه من شويه. طبعا لازم يكون بارد يا جماعه علشان تطلع معاكي مقرمشه. شايفين. بتروحي بقى بعد ما تطلعيها من الشربات بتسيبيها شويه صغيرين كده، مثلا 5 دقايق كده في الشربات بحيث ان تشرب شرباتها، بتروحي مطلعاها في مصفى. اساسي نطلعها في مصفى يا جماعه علشان تصفي شرباتها وكده. لو هتعملي كميه كبيره حاولي تخلي الصوابع بتاعتك رفيعه علشان لما تتحط في الزيت ما تنفش قوي وتغير شكلها. دي كل الاخطاء اللي انا اخطأتها النهارده، مش عارفه في ايه بجد. وبكده يا جماعه خلصنا فيديو النهارده. شايفين ما شاء الله. بصوا بقى المطبخ فل الفل. وكمان مين اللي هناك ده؟ صوابع زينب. حطوا لايك للفيديو واشتركوا في القناه لو لسه ما اشتركتوش. الفيديو بتاع النهارده كان كله معلومات الصراحه ومفيده جدا، واخطاء ما تقعوش فيها. انا معرفش انا وقعت فيها النهارده ازاي بس جايز هو دي مصلحه لكم انتوا ان انتوا تشوفوا الفيديو وتستفادوا مستنيه بقى ارايكم ايه في الفيديو. حطوا لي كومنتات، لايكات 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 يا جماعه، شجعوني. استنوني بقى في فيديوهات تانية كتير، وباي باي.